750. الكبير شغال، الصغير 400 450. الغوامق من 500 ل550 كبير شغال، والصغير 350. اللاتيني واللاسوينج من 750 ل 800 كبير شغال، صغير 550 ل 600. البلاك فيس الرمادي 2200، الصغير 1700. البلاك فيس الازرق 1200، والصغير 900. الانجلايزة عاملين من اول 2000. انا قلت لكم قبل كده الانجلايزة ملهاش سعر، يعني من اول 2000 وانت طالع، بس طبعا ده ماشي تداول. انصاص الانجلايزة 750 800.